بونجور تو الموند. اليوم حنديرو معاكم خبز الباي. هنا قبل ما نبدا في لاغوسيت ديالي نبدا نوجد قبل الشربات. الوغ هنايا حطيت اون ترونش تاع السيترون، نديرو 2 كيسان تاع السكر، كاس الاول، كاس الثاني، نديرو 4 كيسان تاع ما، فوالا هنا 4 كيسان تاع ما. هنا نحطو فوق النار غير يبدا يغلي، نحسب له 15 دقيقه ونطفي عليها. فوالا دوك نحط الشربات تاعي فوق النار، كي يبدا يغلي نحسب له 15 دقيقه ونطفي عليه. الوغ نبداو في لاغوسيت تاعنا. هنا عندي لا شابلور، عندي 125 غرام تاع لا شابلور. هنا تقدروا ترومبلاسيو لا شابلور بالبسكوت. هنا عندي اللوز بالقشور رحيتو، عندي 125 غرام. هنا عندي حبه زاز تاع السيترون، تكون حبه كبيره ولا كانت صغيره ديروا 2 حبات. خبز البي يحب السيترون. وعندي ان كويير ديسير تاع لا فاني. وعندي هنايا هي نورمالمون 125 غرام تاع السكر، بصح انا نقصت درت 100 غرام دو سكر باش ما يجيناش بزاف حلوه. وهنا عندي 3 حبات بيض. وهنا عندي كاسه تاي تاع مزهر. وعندي هنايا في لاكيف دو بيتران عندي 125 غرام تاع لا مارغارين. استعملت هاديه لازم تكون طومبيراتور امبيونط. هنا لا مارغارين تاعي لازم نردها شويه طريه، نردها اون بوماد ومن بعد نحط لها 100 غرام دو سكر. نديرو ان بون كريماج. هنا نحبط لا مارغارين، فوالا نردوها اون بوماد باش تجينا ساهله. تقدروا تخدموا بالباتور. ونحط لها 100 غرام دو سكر سموله. فوالا نحس السكر تاعي داب شويه. هنا يقعد شويه يزيد يذوب كي نحط البيضه. هنا نحبط في لي باغوا. فوالا كي شوف هنايا لا مارغارين تاعي بيان مع لو سكر. هنا نبدا نحط بحبه بحبه. هنا نزيد نحط الثانيه. اوب معليش راحوا لي دو، معليش. شوفوا هنا كي تحطوا البيض ديالكم حطوا بوحده بوحده باش تتحصلوا على ان بون كريماج. دوك هنا ندير نص كاس اتاي تاع مزهر، ولي قعد لي نص كاس تاع مزهر نديرو اون ديرني. نحط لا فاني وزاد السيترون. هنا نديرو 125 غرام تاع لا شابلور. ونزيد 125 غرام تاع اللوز بالقشور مرحي. نديرو باكي لوفر شينيك. نخلطو هاد لي 3 انغريديون سيك. هنا ما نستعملوش لو بيتران. هنا نحطو لو ميلونج تاعنا. هنا نخلط من فوق للتحت. شوفوا لو ميلونج تاعنا يجي ثقيل. هنا نكملو نص كاس اتاي تاع مزهر. فوالا نخلط. والزاز تاع السيترون كيما قلت لكم ديروا حبه كبيره ولا كانت صغيره ديروا 2 حبات. الخبز الباي يحب الزاز دو سيترون. فوالا هنا براتيكمون انا كملنا. نجيب لو بلاطو ديالي. انا حندير في هذا لو بلاطو فيه 23 سنتيمتر دو ديامتر. هنا لو بلاطو تاعكم بوري فاريني. نحط لو ميلونج تاعنا.
نشوف اللي قاعد لي نقدر نديرو في هذوك لي مول انديفيديوال تاع الالومنيوم. دوك نشوف هنا عيني ميزاني، نمشي كاع لو ميلونج تاعي. ديروا في بالكم يتنفخ. درنا نو باكي لو فير شيميكا. نديرو ميم نيفو. فوالا هكذا يكفيها. فوالا ديروه ميم نيفو باش تجيكم جهه طرا وجهه حطه. فوالا دوك هنا شوفوا واش قاعد لي ماشي حاجه. دوك نديروه في ان مول تاع الومنيوم انديفيديوال. تجيني قيس وحده هنايا. فوالا دوك هكذا لو فوغ تاعي راني شعلاتو على 180 درجه مئويه. عنده 15 مينوت هو شاعل. انا نحطو من الفوق. كي نشوفو خدا تحميره في لي كوتي نطفيه من التحت، نحبط البلاطو ديالي لتحت ونشعل من الفوق باش ياخذ هذيك التحميره. فوالا شوفوا معايا الخبز الباي خليته بيان يتحمر. دوك هنا نشربوه بالشربات تاعنا، لازم يكون تياده. فوالا بسم الله نشرب الخبز الباي ديالي. انا نشربو مليحه، لازم يشرب بيان. لازم الخبز الباي تاعي يعوم. فوالا هكذا ونخليه يشرب مليح. شوفوا قد ما تفرغيه هو يشرب باش تعرفوا بلي لا روسيت الي ريوسيتا. دوك نخليه حتى يتشرب بيان. شوفوا هنا امبوسيبل تقطعوه هو سخون، لازم حتى يبرد مليح باش تقطعوا لي طرونش تاعكم. فوالا نزيد له نشرب له كاع داك الشرباطه. دوك نخلي الخبز الباي تاعي يشرب مليح الشربات حتى يبرد، ونقطع لكم لي طرونش وتشوفوا الخبز الباي تاعنا كيفاش يجي. دوك نقطع لكم وتشوفوا كيفاش يجي. بسم الله يجي بيان مشربه. انا شربت كملت هو درت كاع هذيك لا كونتيتي تاع الشرباطه. هنا نرفد هذا الطرف هذا باش نقدر نرفد الوسطانيه. فوالا شوفوا يجي بيان مشرب. شوفوا هنا جا شويه عالي بصح هو يجي بزاف خفيف. شوفوا شوفوا يجي بزاف خفيف، يجي بيان مشرب ويجي بزاف خفيف. فوالا شوفوا الحبه كيفاش تجي. فوالا هذه هي لا روسيت تاع اليوم اللي خدمناها معاكم. درنا خبز الباي. شوفوا هنا باش ناكد لكم خبز الباي يحب بزاف دو سيترون. هنا الخبز الباي تاعي جا شويه عالي. هنا لو ديامتر تاع لو مول تاعي 23 سنتيمتر، ولا استعملتو تاع 26 سنتيمتر ولا 30 سنتيمتر يجيكم شويه هابط. ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت دوجوردي. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.